30,000. ايش عندك حامض صبه، وايش عندك لا تقصر، وعلى ما بخيرك اركبوا. اذا عندك شيء علي لا تغبيه. شلوني؟ لو ما مسيطر ما احكي شيء، ما عندي شيء اخاف منه، لا مخالف الله ولا مخالف القانون. واي مكان، اي دائره، اي شيء، اي جهة امنية تدز علي، انا اروح برجلي وانا اقدم مستمسكاتي وانا اقدم شغلي، وهذا شغلي، وانا عندي system وعندي مبيعات والحمد لله، ما اخاف من اكبر شارب، ما عندي شيء اخاف منه. ماشي عدل، يقول امشي عدل يحير عدوك بيك. لا منتمي لحد، لا ماخذ من جيب ابو احد، بشغلي وبتعبي وبزودي، بعد الله سبحانه وتعالى، التوفيق لله اولا. فما اخاف من اكبر شارب. هذا كل ما واحد يطفى يطلع يقول لك هذا ابو جنة وانتظروني لكم شغله ابو جنة وشغله ابو جنه. طافين يريدون طشه براسي. ايش هاي قدامكم انتم بال live، ايش عنده لا يقصر، ايش عنده لا يقصر، هو وغيره، وعلى ما بخيرهم يركبوه، ينطحون راسهم باقرب حائط. لا مخالف الله ولا مخالف القانون، فما اخاف من اكبر شارب، من اكبر شارب ما اخاف. شغلي نظيف وشغلي عدل، وخاف الله سبحانه وتعالى وخاف القانون، وامشي عدل ويا الحياة، من شغلي على البيت ومن البيت على الشغل، ما عندي هاور زاور، الحمد لله، فضل من الله سبحانه وتعالى. اروح واجيب طولي واوزع بطولي، واللي اريد اوزع، اوزع سيارات، اوزع بيوت، اوزع فلوس بزودي وبشغلي وبتعبي، ما اخاف من اكبر شارب، لا مخالف الله سبحانه وتعالى ولا مخالف القانون، ولا عندي شغله مغبايه ولا مدعوم من احد، واي شغله ما قانونية اني ما اشتغلها، مع الحائط، من شغل على البيت ومن البيت على الشغل، فما اخاف من اكبر شارب. واللي يمشي عدل يحتار عدوه بيه. كافي صار، بعد ما اكل. ايش عندك منتجات راح تنزل؟ والله عندي خلال بالسنة الجديدة عندي النودلز راح ينزل، وعندي النساتل والبوب كيك والعصير ومشروب الغازي ومشروب الطاقة، ومسوي دراسة على التمن والشاي، مسوي دراسة على التمن والشاي. شنو سبب وفاة ابنك؟ لكل أجل كتاب، ماكو سبب، تعددت الأسباب والموت واحد. شبسك بكركوك ماكو؟ والله موجود بكل المحافظات، بس الطاقة الإنتاجية اللي عندنا ما عاد تلحق.